لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله الذي قال في كتابه وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يديه رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي صلى من الدين إلى كنهه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فيا أيها المسلمون إنكم شقيتم جهد دياركم واستخار المطر عن ابنان زمانه عنكم وقد أمركم الله أن تدعوا وعدكم أن يستجيب لكم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل اللهم أسقنا اللهم ولا تجعلنا من القانتين اللهم